والله لولا العيال والعشرة اللي بينا يا علي ما كنت ارجع للعيشة دي لحظة. يا مامي، ده انت ناقص تشفطني بمناخيرك. يباركولي على ايه؟ يجوا يشوفوا الحفلة اللي انا فيها. علي فرحان باللحمية عامل حفلة بمناخيره. ده يا حبيبتي، مش قلتلك نقفل الموبايل واحنا نايمين؟ برد على اصحابي يا حبيبي بيباركولي. لا حول ولا قوة الا بالله. بيباركولك على ايه دول كمان؟ خليهم يناموا بقى، ربنا يشفيهم. في ايه يا علي؟ فرحانين بيا وبيباركولي على الجواز، عايزيني مبسوطة. ما انا كمان بحبك يا حبيبتي وعايزك مبسوطة. بتحبني ايه بس يا علي؟ بتحبني ايه وانت نايم كده وسايبني؟ انا نايم وقلبي معاك يا حبيبتي. وبعدين على فكرة انا مش جاي لي نوم، يعني انا نايم صاحي. نهارك اسود يا علي، نايم صاحي؟ كل ده ونايم صاحي؟ امال كنت نايم كنت عملت ايه؟ فيها يا علي؟ ده انت مناخيرك مخرومة. انت بتتريقي؟ مين فينا مناخيره مش مخرومة؟ بقول لك ايه يا علي، انا مش جاي لي نوم، احكي لي حدوته. شغل العيال ده ايه اللي يحكي لي حدوته؟ انت كنت زمان زي القطة، تحطي راسك على المخدة تروحي في النوم على طول. ايوه، اعمل ايه بقى يا علي؟ القطه اتهدد منك انت وعيالك. ياه، لازمته ايه النكد ده بس يا حبيبتي؟ ده النهارده ليلة دخلتنا التانية. دخلتي ايه بس يا علي؟ دخلتي ايه وانت سايبني ومديها شخير؟ اقعد معايا يا علي. فاكر يا علي؟ فاكر ليله دخلتنا بجد كانت عامله ازاي؟ فاكر يا علي؟ فاكر شهر العسل بتاعنا؟ ياه، ما كنتش بترضى تنام غير لما انام انا الاول. علي، علي، علي. في ايه يا علي؟ انت هتفضل باصص لي كده كتير؟ مستنيكي تنامي، نفسي اشوفك وانت نايمة. اكيد شكلي يخوف. قصدك اكيد ملاك. القطط لما بتنام بتبقى شبه الملايكة. ايه يا علي الكلام الحلو ده؟ انا حاسه ان انا بحلم. وانا حاسس ان انا في الجنة. حبيبي يا علي. حبيبتي يا انجي. انجي، انجي، انت نمتي؟ نامي يا حبيبتي. انجي، يا انجي، يا انجي قومي، مش كفايه نوم بقى؟ ايه يا علي في ايه؟ مش هتقومي بقى؟ لا يا علي حرام عليك، انا لحقت، سيبني انام والنبي. حرام عليا انا، حرام عليك انتي. قومي حضري لي الفطار. علي خش اقعد في اي حاجه في التلاجة. والله يا عال، اصحى قبل مراتي ومش عايزه تفطرني. كملها عيشه العزوبيه. خلاص، هاكل اي حاجه في التلاجة وامري لله. صباحيه ايه ونيله ايه بس؟ يا شخري شخري، تتريق عليا يا لطيف. صباح الفل يا لولو. صباح الفل. ايه ده؟ احنا هنفطر في السرير؟ هتفطري في السرير، انا بس هقعد اتفرج عليكي. يعني ايه مش هتفطر معايا؟ انت تاكلي انا اشبع. وانت بقى اللي عملت الفطار ده بنفسك؟ عمايل ايديا وحياة عينيا. اول مره اعرف ان الرجاله بتعرف تدخل المطبخ. امال اسيب اوضتي حبيبتي حياتي تدخل المطبخ وتبهدل ايديها في الصابون والمواعين والسكاكين؟ يعني ايه يا علي؟ امال مين اللي هيعمل لك اكلك؟ عني ما اكلت. وبعدين يا حبيبتي انا بعرف اخدم نفسي بنفسي. عارف يا علي، كل ما بعرفك اكتر بحبك اكتر. انت لسه ما عرفتنيش اصلا يا روحي.
ده من الرزل ده بقى؟ اكيد اهلنا يا علي جايين يباركولنا. طب وايه الرزاله دي؟ ده وقته. بقول لك ايه، تعالي نعمل نفسنا ان احنا مش هنا. مش هنا ازاي يا علي؟ دي صباحيتنا، يعني هم عارفين اكيد ان احنا موجودين. يلا يلا قوم افتح لهم على ما اغير هدوم. طب خليني قاعد جنبك شويه. يلا يا علي دول على الباب. حاضر يا حبيبتي. يلا بسرعه. في ايديك اوعى تهدك بال، في ايديك اوعى. انجي انجي اصحي، كفايه نوم بقى. يوه، في ايه بس يا علي؟ ما قلت لك كل اي حاجه من عندك في التلاجة، حرام عليك، دي صباحيتنا. اكل ايه؟ قومي افتحي الباب. في ايه يا علي؟ بتصحيني عشان اقوم افتح الباب، ما تقوم تفتحه انت. انا عن نفسي مش مستني حد. ولا انا كمان مستنيه حد يا علي. خلاص اعمل نفسك عبيط ولا اقول لك مفيش داعي تعمل اصلا. طب اعمل نفسي عبيط ازاي؟ كده يا علي. كده يا علي؟ مش هنا ازاي؟ ما كل الناس عارفه ان احنا هنا، وليله صباحيتنا النهارده وفتحتنا بقت بجلاجل. يوه، فضيحه ايه بس يا علي على الصبح؟ عرسان وعندنا عيلين. وماله، انا لسه صغيره، مش فارق معايا بصراحه. وبعدين ما تقفلنيش بقى يا علي على الصبح في صباحيتنا، مش كده. صباحيه ايه يا انجي؟ صباحيتنا كانت من 13 سنه. رجعت ريما لعادتها القديمه. يوه انا ايدي وجعتني، ساعة بنخبط مش قادرة. معلش بقى، ما هم عرسان يا جماعة. يا ترى ليه ما فتحوش لحد دلوقتي؟ اقول لك يا حبيبي، اصل امبارح كانت دخلتهم والنهارده صباحيتهم، يعني يصحوا براحتهم. لان الدخله دي محتاجه لمجهود فبيريحوا، انما هيفتحوا دلوقتي. بالظبط. يعني هما يتجوزوا وينبسطوا واحنا يطلع عين ابونا في الشيل دي ولا ايه؟ وانت شايل لوحدك؟ ما انا شايل معاك اهو. بس كدكتور خلوا بالكم الاكل حته حته عشان ما يحصلكوش بلاوي. ما هو لا، خليكم كلاس. فاهمين كلاس؟ حاضر حاضر يعني حاضر. اللي هيغلط هطلع كلاس امه. حاضر ماشي. ها؟ انا برضو عندي سؤال. اتفضل. هما ليه نايمين لحد دلوقتي؟ يعني معلش عرسان عرسان. خد امسك. شوف يا حبيبي انا هفهمك، اصل امبارح بالليل هم كانوا بيعملوا ايه، ولا بلاش اقول لك ايه، اما تكبر شويه هبقى اقول لك. خد امسك. هما ليه نايمين لحد دلوقتي صحيح؟ يا لهوي الغباوة وصلت. بروميس، يعني لما اكبر هتقولي لي؟ ايوه يا حبيبي ايوه. صحيوا منتظريننا فخشوا بشياكه. طب خبطوا طيب. بنخبط. بقول لكم ايه؟ نعم. هنخش خفاف ونطلع خفاف، انت بالذات فاهمه ولا لا؟ ده انا في ثانية. ايدكم ما تتمدش على الاكل ده بتاع العرسان اللي جوه. ايوه انا ده بابا 12 بيضه انا عددهم. زغرتي يا هبه. زغرته يا بنات. يا علي ايه البيجامه الحلوه دي يا علي؟ الصباحية جايين يصبحوا علينا، جابوا الاصطباح اكلوها هم. معلش يا علي، بالهنا والشفا يا علي. عملوا الواجب مع نفسهم وزياده، واتحسبت علينا احنا صباحيه. المهم انهم اتبسطوا يا علي. انبسطوا واتعكنن على اللي خلفونا احنا. انا مبسوطه يا علي. ما انت ما طبختيش بقالك يومين. فرحنا كان امبارح والصباحيه النهارده يا علي. طب يا حبيبتي عيشي بقى مع هجوم التتار اللي حصل في الشقه ده ونضفيها انت يا ماما. يلا سلام عليكم. انا ما اشتكيتلكش يا علي. اللي انت
بتعمله ده يا علي؟ مش ممكن كده. يعني انسى موضوع العزوبيه ده شويه. امال انت اتجوزتني ليه؟ انا ما اتجوزتش خدامه، لازم نتعاون. يا علي نتعاون في اي حاجه، بس بلاش موضوع المطبخ وغسل المواعين ده. انا ما اشتكيتلكيش يا انجي. ولما انت بقى تغسل مواعين امال انا اعمل ايه؟ تعملي مانيكير، تعملي باديكير، وادي البيضه وادي اللي سلقها وادي اللي قشرها. تعالي اما اوريكي اللي فقسها. بس بقى يا علي، بس علي.